السلام عليكم الاخوان والاخوات، اش اخباركم؟ لاباس؟ هانين؟ كلشي بخير. هذه هي الشوكة اللي كناخذ على حسب مرض بهجت او ال SPA B7 وال SPA، حيت عندي جوج الامراض. هذه هي الشوكة اللي كنت سجلت معكم شحال هذا. وهاد ال sachet كيكون فيها l'alcool باش كتعقم المكان. وهذه هي الشوكه، يعني الكرتون فيها جوج شوكات، البواطه تيكون فيها جوجات. شوفوا قديداش غير صغيرة، تيكون فيها غير حد هنا تيكون فيها الدواء. جوجات 140,000، 7000 درهم، وكل وحده كتبقى ب70,000. بحال تندوك فيهم شهر، بواطه فيها جوج شوكات كندوكها في شهر. ما تعرفوش الالم اللي كنحس به ملي كندوك فيها، عرفتي حارة كتبقى تدفع بشوية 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 حيت قاصحة بزاف. الله يشافيني ويشافي جميع مرضى المسلمين يا رب، وتحياتي للجميع ودعواتكم بالشفاء ليا وللجميع يا رب.